تحياتهم. شكرا شكرا. Avec fierté, je vais partager l'expérience d'hier. C'est vraiment il a donné la réussite. كتجي من 3 جهات، لا سوسيتي، ليكيب، لي بارون لي زاباي. ليكيب ديالنا. غنهضر بواحد شي ريزومي، مي ما خصناش نشاو شي حوايج. هذا l'expérience ديالي dans 2 ans، الحمد لله je suis essor. Mais l'objectif اللي كان ديالي c'était pas essor, c'était manager senior. 3 mois par an ديالي كيهضر لي على forever. 3 mois, tout le temps qu'il fait le même travail. 3 mois, on est joué au catalogue. أنا ما تخيلتش. البروبليم اللي درت أو فاش درت الغلطة سي كو ما حاولتش نفهم شنو هي forever. هضروا لي على دي ريفوني على لا ليبرتي، هضروا لي شي حوايج مي بيرسونيلمون ما قلبتش شنو هو داكشي. ما يمكنش يكون داكشي في المغرب. بوتيت البروبليم فين كاين المجتمع اللي طالعين فيه. فلا بليبار فينا ملي كنسمعو غنربحو دي ريفوني كبار او غنعيش الحياه الاخرى فاش نقول داكشي ماشي ديالنا، غيضحكوا علينا وغيديو لنا فلوسنا 3 بوان. الوغ واحد النهار كانت واحد لا كيسيون اللي فريمون بدلات لا ديسيزيون ديالي. سيتي باغمي لا دي زاباين. الا بغيتي تاخد دار شحال خصك نعم كريدي. الوغ داك النهار نيت الوغ لو ميم جور دخلت درت اول با ديالي، قلبت على شنو هي فوريفر. اي واحد فينا يقدر يدير ميم طرافاي، دخل على الانترنت دير فوريفر ليفينغ، لو شيف دافير اللي واصله ليه، لو نومبر ديال لي ديستريبيوتور، من تما غتبان شنو سيتي. الوغ بديت شويه بشويه من انيماتور اجوان الماناجر او بيان ماناجر اجوان. عندي ان باران دي زابلاي. الوغ هما اللي كيرشدونا الطريق. ماركتينغ ريزو لا بليبار فينا حتى واحد ما عرفو شنو هو. لا بليبار فين كيبدا كيبدا فواحد العالم جديد، يخرج من بلاصه يخرج موتيفي. ونحطو لو بوركوا ديالنا، علاش نديرو فوريفر؟ كاين بزاف لي موتيفاسيون ديالنا لا سيتياسيون فينونسيير ديالنا لا اللي نحطو لو بوركوا. وداك لو بوركوا اللي عطا لو مينيموم نعطيوه عام. لو مينيموم هاد العام يلاه كناخد لا فورماسيون ديالي. فكندير ديك القهوه كنشحن حاجه. اشاك فوا نكون ديموتيفي تفكر البوركوا ديالي. سي سا اللي يقدر يدير لنا ريكسيت. كل واحد فينا يتساءل شنو الفرق بيني وبين هاد الناس كاع اللي طلعوا سيغ سين؟ شنو عندهم دو بلوس؟ علاش هما سيغ سين؟ حطوا هاد لا كيسيون. ونقدر نقول لكم سوا ماناجر ديامون اسور سينيور صافي كلنا كنديرو لو ميم طرافاي. ابريزون باش نباريني خصني نشرح 4 5 6 كنديرو لو ميم طرافاي. ماشي اللي كيدير لا ديفيرونس هي لا موتيفاسيون ديالنا رقم 1. باش ننجحو في لافير الباريناج ماشي كلشي. يلاه كندير البا الاولى ضروري لا فورماسيون، ضروري ما تكون اون فامي شي كيعاون شي. شحال ما تعاوننا شحال ما كاين ريزولتا كسب. ضروري من لوطونومي. الوغ شنو العلاقه ما بين لوطونومي طرافاي ديكيب؟ ضروري ما نعاون لو ريزو ديالي ولكن ما نديرش خدمته. نجيب واحد نفورميه نوريه كيفاش يخدم. صافي با دير نقول ليه جيب ناس بقى اشاك فوا انا كنشرح ليه كندير لا فورماسيون برودوي نوريه كيفاش هو يدير لو ميم طرافاي بحالي. فإلا في عام كانت 5 الناس بحالي، في عامين انا اسر. شحال من وقت تقول لي شرحنا 100 واحد ولقينا امانور. شرحت 100 واحد دخلوا معايا 10 امانور اللي كان مزيان وصافو لابيل. لا بليبار تيقول لي نبقى نشرح بزاف ندير نهضر ما فينالمون الا لقيت هذاك المانور لقيت ان ماناجر وفي 5 سنين لقى 5 صافو لابيل. ولا كيسيون ديالي ثاني حاجه اللي مهمه بزاف لا كونفيونس ان سوا. ما خصناش نبارينيو المغرب باش ننجحو، ما خصناش 10 20 30 دي بيرل غار اللي نعاونوهم. دي بيرل غار اللي نعاونوهم كاينين هاد لي بيرل. كل واحد فينا كيعرف بزاف. كتبقى لا كيسيون واش درنا خدمتنا باش نلقاهم ولا لا؟ واش درنا لو طرافاي اللي خصو يدار ولا لا؟ بغيت نربح بغيت ندير واش كنحط داكشي اللي خصو يدار واش كيدير لي عليا. فإلا كل واحد فينا دار لو رول ديالو مع البوشاري اللي عندنا في المغرب فبدات d'ici 1 an 2 ans فغنلقاو بزاف ديال لي زيسور لي زافير بوركوا با كسا. بون كوراج تو الموند.